السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو الجديد ديال بروميير اني كولاج اللي غنهضروا فيه على واحد حاجه اخرى زوينه في لا جيومتريه، لو باراليلوغرام. باراليلوغرام قبل ما نهضر عليه غندير مجموعه من المصطلحات غتبقاو تسمعوهم بزاف في لا كلاس وفي الدرس، وكاين اللي ما كيعرفهمش. ان كوادغيلاتير هو واحد الرباعي، دونك ان تريونغل كيكون مثلث. كوادغيلاتير كيكونوا 4 سيغمون فيرمي، يعني مثلا هذا سي ان كوادغيلاتير كيكون عنده 4 كوتي. هاد لي كوتي هادو غنعاود نكتب هاد الشيء كامل لان كاينين دي زيلاف اللي باقي عندهم مشكل. دونك ا بي هذا كوادغيلاتير قلنا هادو ا بي اي سي et B sont اش كنسميوهم لي سومي بحال لو تريونغل عنده 3 سومي. هاد ا بي بي سي سي دي و ا دي سون لي كوتي. هاد لي سيغمون هادو كنسميوهم لي كوتي بحال لو تريونغل عاوتاني ا بي. دونك حيت هما محدودين سو سون دي سيغمون ا بي ا بي سي AD et CD sont des côtés. عندنا مازال هادو اللي هي بين هذا وهذا وبين هذا وهذا سو سون لي دياغونال قطرين. دونك ا سي بي دي تا هما دي سيغمون ولكن كنسميهم لي دياغونال. ا سي et BD sont des diagonales. غتبداو تسمعوا مثلا لي كوتي اوبوزي. اشنو هما لي كوتي هادو كلهم؟ سي سون دي كوتي. لي كوتي اوبوزي سون ا بي اي سي دي ا دي اي بي سي. اشنو هما لي كوتي اوبوزي؟ انت وجارك، انت ساكن هنايا، جارك سون اون فاس ديالك، دونك فوزيت اوبوزي. هادشي اللي كاين هنايا، هذا ساكن هنا وهذا ساكن هنا كيشوفوا في بعضياتهم، دونك ils sont opposés. هذا عاوتاني مع هذا كيشوفوا بعضياتهم، ils sont opposés. دونك لي كوتي opposés A B et D C B C درت A D بقى لي بي سي و ا دي. عندنا مازال واحد الحاجه اللي غتبقاو تسمعوها حتى هي لي كوتي كونسيكوتيف. هادو دي كوتي ولكن كونسيكوتيف اشنا هي؟ متتابعه، اضلاع متتابعه، يعني واحد فيهم كيتبع الاخر. غير من المصطلحات غنفهموا مثلا هذا مع هذا تابعوا. سو سون دي كوتي كونسيكوتيف. ا دي اي بي اي دي سي B, C et AB, هادو كلهم ce sont des côtés consécutifs. Donc AD et DC, DC et BC, etc. Donc كاين بزاف كاين عاوتاني هذا مع هذا، كيكون هذا مع هذا. دونك سو سون دي كوتي كونسيكوتيف. واهم حاجه، اهم شيء اللي نوصيكم عليه دابا هو هذه اللي غندير، هي لو نون لي نون بوسيبل. يعني كاين لي نون بوسيبل، يعني بزاف ديال لي نون خاصنا نعرفوا كيفاش نسميو هذا الكوادغيلاتير. ا بي سي دي اهم حاجه هي التتابع. ا بي سي دي ا دي سي بي دي بدا من ما بغيتي. الخطا اللي وحيد اللي غادي دير هو الا درتي دونك لي نون بوسيبل الخطا الوحيد هو الا سميتي مثلا ا بي دي سي. الا درتي ا بي دي سي ا بي، الا بديتي هكا خصك تقول ا بي سي دي. ا بي سي دي صحاحه، كنمشي بالتتابع، ما كنمشيش حتى لهنا عاد نرجع لهذا ونجي لهذا.
نقدر نسميه ا دي سي بي، يعني دائما غادي بالترتيب. نقدر نسميه دي سي بي ا، هادو كلهم ممكنين، يعني بزاف ديال لي نون. غير ما ديرش بحال هكا تجي من ا تالب بي وتنقص السي وتقول دي عاد ترجع للسي. هذا هو الخطا اللي ما توقعوش فيه، لان غيضر بكم بزاف الا وقعتي فيه في الاول، بقيه التمرين كتحصل فيه. دونك غندوز دابا. المهم عندنا في الدرس هادو فقط مصطلحات درناهم غير باش نبقاو نسمعوهم ونعرفوا واش كيعنيو. دونك دابا غندوزو الباراليلوغرام اللي بغينا. الباراليلوغرام حتى هو سي ان كوادريلاتير، دونك حتى هو رباعي ولكن عنده شروط يحققها، عنده شيء باش كنعرفو، ماشي نامبورط كاين كوادريلاتير. دونك اختلاقا من السميه ديالو متوازي الاضلاع، باراليلوغرام. متوازي الاضلاع يعني ان الاضلاع عنده متوازيه، حاملها متوازيه. شنو هما هاد لي كوتي هادو؟ لي كوتي اوبوزي. دونك شاك دو كوتي اوبوزي ils sont parallèles، كل ضلعين متقابلين متوازيين. حنا بدينا كنضربوا لكم مصطلحات اللي قلت لكم دي كوتي اوبوزي، لي كوتي كونسيكوتيف، لي هادشي كامل غتبقاو تسمعوه بزاف في هاد الدرس. دونك غنعلمكم كيفاش بعدا نرسموا ان باراليلوغرام. دونك كناخذوا 3 بوين، 3 بوين ناخذهم من عندي ها هما، وناخذ واحد لو بوين اخر هنايا. كيخصني لا كاتريام بوين باش ندير الباراليلوغرام. دونك شوفوا معايا اش كندير. كنعبر هنايا، كنجي نحط، كندير واحد لاخ هنايا، كنرجع عاوتاني نعبر هادي، وكنجي نحط هنا ها لو كاتريام بوين. دونك كنمشي دابا نهز لا غايل وكنرسم. دونك 4 كوتي، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها 4. دونك هذا هو الكوادريلاتير، هذا هو الباراليلوغرام. دونك عرفتوا دابا كيفاش نرسمو. سي ان باراليلوغرام ا بي سي دي. الا قالوا لي سميتو ا بي دي سي، دونك غندير هنا ا بي وهنا دي وهنا سي. دونك شنو قلنا في لا ديفينيسيون ديالو؟ ان باراليلوغرام. دونك الا شفتو ا بي، دونك ا بي parallèle les côtés opposés, AB parallèle à DC et AD, la droite AD est parallèle à la droite BC. Donc un parallélogramme est un quadrilatère مربعي. Donc, les côtés opposés sont parallèles 2 à 2. يعني هذا مع هذا وهذا مع هذا. C'est ABC est un parallélogramme. Alors AB est parallèle à DC et AD est parallèle à BC. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الثاني من سلسلة الدروس ديال الباراليلوغرام. غنشوفوا الاشياء الجميلة في الباراليلوغرام. غنبداو بلا بروبريتي. دونك غندير ان باراليلوغرام ونشوفوا واش ممكن نخرجوا منه. دونك دائما كنعاود نرسمو باش دائما تعلموا كيفاش ترسموه. دونك غناخذ 3 بوين A بي، وناخذ واحد لو بوين هنايا سي. داك الاشاره بغيت ندوي على كاين اللي كيقول لك ان ريكتونغل، ان كاري، ان لوزونج، مستطيل ومربع والمعين. دونك سو سون دي باراليلوغرام. دونك حتى هما راه متوازي الاضلاع. يعني هادشي غنهضروا عليه في لي كوادريلاتير بارتيكولير، ما نزربوش. دونك هنايا غناخذ الكومبا. دونك دائما كنعبر هادي، كنجي لهنايا كندير. خصك دائما توقع البوان الرابع فين غادي يكون. الا ما كتوقعش غتمشي تبقاش خربق. اذا كنعرف بلي راه غتجي لتحت من هادي بحال هكا. غنجي نعبر دابا
AC. غنجي ندير دونك غادي جو تراس باغيلوغرام. دونك 4 كوتي وهنا غندير هذا سميتو دونك A B D C. دونك اشنو بغيت ندير؟ بغيت ندير لي دياغونال ديالو. دونك لي دياغونال دو سو باغيلوغرام. دونك عندي AC وعندي AD هادو هما لي دياغونال. دونك فين كيتلاقاو؟ كيتلاقاو في واحد لو بوين. اشنو بغينا حنايا؟ شوفوا معايا الا عبرت هاد لا ديستونس هادي اي بي مع لا ديستونس اس سي، دونك كنشوف بان اي ميليو دو بي سي. غنمشي عاوتاني نعبر هاد لا ديستونس هادي. دونك كيسكو جو رومارك كو اي لو ميليو دو ا دي، دونك اي ميليو دو بي سي اي ميليو دو ا دي. هذا كيعني ان لي دياغونال كيتلاقاو الوسط، يعني عندهم نفس المنتصف. هذاك الميليو ديال بي سي هو نفسه هو الميليو ديال ا دي. دونك هذه بروبريتي في البارايلوغرام. دونك لي دياغونال d'un parallélogramme en même milieu. دونك بتعبير رياضي، يعني نقدروا نديروها بطريقه رياضيه. اوترومون دي يعني هنايا سي ا بي سي دي، هنا ا بي دي سي، سي ا بي دي سي est un parallélogramme. Donc les diagonales شكون هما؟ AD BC AD et BC en même milieu، يعني نفس المنتصف. اذا بلا ما تمشي تعبر، انا ملي كيقول لي هذا سي ان باغيلوغرام اوتوماتيكمون غنعرف بلي هاد لو بوين هذا اي ولا شنو عطاني غيكون ميليو دو ا دي اي ميليو دو بي سي.